Assalamu alaikum Mazoul Fillaouen Matahallid. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette modeste vidéo. J'espère que tout le monde va bien. Donc la vidéo تاع اليوم هذه le titre تاعها نعاود نولي un sujet qui me tient à cœur بزاف. هذا le sujet ماشي parce que je suis concerné directement, c'est-à-dire je fais partie de la diaspora algérienne. أنا من ضمن الجالية الجزائرية. C'est-à-dire ما رانيش نطلب انا شخصيا هذا الشيء هذا. La demande n'est pas formulée en mon nom, يعني je parle au nom de tout le monde. ونورمالمون الجالية الجزائرية تكون داكور معايا في هاد لي زيدي هادوما باسكو الجالية الجزائرية معظمهم جو بريسيز ماشي كاع كاين فئة خداعين وفيهم يعني كيما يقول لك تلقى المليح والدوني dans toute organisation, dans tout groupe de personnes, dans tout pays. Ça marche. تسمحوا لي أنا مريض شوية. دونك الجالية الجزائرية في معظمها تحب البلاد وماذا بها عشاكم elle participe vivement à l'essor du pays. كيما دارت التمويل تاع الثورة الجزائرية واللي كانوا اللي سمحوا لنا نشروا السلاح من لي بيي دلاست في الثورة الجزائرية واللي كانوا اللي سمحوا لنا كما يقول لكم نبنيو الثورة ونمولوها فينونسيامون ونعطيو لها ان ايكو انترناسيونال جا من الجالية الجزائرية من الممثلين تاعنا اللي كانوا في لونو سواء ا جنيف ولا ا نيويورك. الجالية الجزائرية الخدامين الجزائريين اللي كانوا في الثورة اللي كان عندهم ان امبو سور لا باتري كانوا يخلصوا ان امبو باش يعاونوا الثورة. والجزائريين اللي كانوا عايشين في اوروبا كانوا كاينين في المانيا في ان بتي بو بارتو في لي بي اوروبيان في اسبانيا ايتو كانوا يتحركوا نيغوسياو مع لي مارشون دارم في هذاك الوقت تاع لي بيي دلاست ودخلوا السلاح للجزائر. سيتادير التموين المعنوي والمالي تاع الثوره اللي وقف الثوره من عند الجاليه. مالوغوزمون خدينا الاستقلال وصرا مسرع الجالية هذه a été marginalisée et cantonnée juste à une diaspora de travailleurs يخدموا يجوا يشوفوا العائلات تاعهم يبعثوا دراهم وبسطة. سيتادير نحاونا كيما كي تنحي درس العقل افيف سونز انستيزي نحاولوا من ليكواسيون ولا يقول لك فئة من الجزائريين في البلاد ولا يقول لك نتوما خداعين نتوما بعتوا منا وانتوما راكم مبيوعين نتوما راكم دايرين وعاملين واشياء من هذا القبيل. Ça marche. دونك الجالية الجزائرية سمحت للجزائر باش تفينونسي الثورة الجزائرية. يعني بلا لي سور تاع هاد الجالية هادي الثورة ما يقدرش يدخلها السلاح. السلاح ما تشريهش والرصاص ما تشريهش بسنانك ولا بشعرك ولا بالهضرة. داكوغ لي مارشون دارم هادوك تاع لي بيي دلاست ما تخلصش عملة في هذاك الوقت ولا ميم ليومنا هذا ما يبيعلكش السلاح. ما كاينش يعطيك السلاح محبة خاطر. سا مارش شريناه بالمعاونة تاع الجالية. Donc, هذه pour vous donner une introduction. كاين واحد لو بروفيرب فرونسي نحبوا هذا لو بروفيرب باسكو il est كيما يقول لكم il est très explicite يعني تقدر تطبقوه في مجالات بزاف. يقول لك nul n'est prophète dans son pays. c'est-à-dire ما كاش انسان ما كاش رسول امنوا به القوم تاعو والشعب تاعو عاونوه وطلع في بلاده. داكوغ وعلاش باسكو بور لا سامبل اي اونيك ريزون انت دركاتيك في حومتك الناس يعرفوك من الصغر. كون جو دي يعرفوك من الصغر صدي يشفاو لك كي كنت تقباح كي كنت تيري بالحجر كي كنت تضارب كي كنت بالخنونه حاشاكم كي بلت على روحك خرجت ما نش عارف انايا حاشاكم يعني باش نهضروا بالعاميه يشفاو لك ملي كنت صغير وراك تكبر دير شخصيه وربي يعطاك ذكاء وواحد المعنويات تبدا تولي تحوس تولي مير بالك في تافيل ولا ريسبونسابل ولا تهضر باسم الشعب ولا دير حوايج تافيل. ils ne te prendront pas au sérieux. يقول لك هذاك تلقاه قاعد في قهوه انا حضرت دي زافير هكذا هذاك وليد فلان يقول لك بوخنونه البارح كان يبول على روحه دركا ولا زعما حاب يدير هادي ومنها ويرشح روحه منها.
الاخر يقول لك هذاك منا نشفالو كان النار تشعل القباحات وماتنو زعما ولا راجل ولا يفهم علينا واشياء من هذا القبيل. وعلاه لي جون اون دو مال ا ريسبكتي اي ا اكسبتي لو ميساج تاع انسان في بلادو وفي وكر دارو، ستادير في الحومه تاعك. بالك نتايا تلقى روحك توي مونتي دو ان تري تري او نيفو في العمل تاعك ولا في تافي بروفيسيونيل ولا في لي زيتود، بصح باباك ويماك والمقربين لك في السقف تحت السقف تاع العائلي بالك يتو بخين با او سيريو باسكو يعرفوك دون ان اوتر كونتكست. وانت في الخدمه تاعك توي ريسبكتي ومعلم وشاف وانسان حاجه كبيره. داكور باباك يشوفك توجور كيف كيف لو بيبي سون فيس بوخنونه حاشاكم. هذه هي النقطه النهايه، صدير فهمتوا الميساج تاعي. يقول لك ربي سبحانه خلق دي سامبول بور لي جون انتيليجون باش يفهموهم، وخلق دي سامبول يعني والانسان اللي يكون جاهل حاشاكم هذوك لي سامبول يشوفهم قدامه ما يفهمهمش. il n'est pas aisé ou la donner à tout le monde de pouvoir décrypter ce qui se passe autour de lui et analyser. Ça marche خاوتي. Donc هذا deuxième exemple. Troisième exemple. الثورة الجزائرية. على بالكم حنا في بلادنا صراو ثورات ثورات بعمامة، أمير عبد القادر، لاله خديجة، اسمها نسومر، الشيخ. المهم صراو ثورات au fur et à mesure que الاستعمار الفرنسي افونسي في بلادنا، و au fur et à mesure que القمع الفرنسي كان يزيد à un moment donné avec une complicité intérieure bien sûr بعض الجزائريين. à un moment donné الاستعمار الفرنسي تغلغل عندنا حنايا تلمو ولاو يعني عندهم تقل في بلادنا. كل الجزائري à un moment donné était blasé ما ولاش ميم با يخمم كيفاش يعني comment faire ولا les prémices d'une révolution. قال لك نخرجوا فرنسا c'était devenu في l'inconscient collectif quasi impossible. هذاك الوقت ما تنساوش فرنسا كانت لا quatrième puissance militaire je précise في هذاك الوقت، و cinquième puissance économique في هذاك الوقت. دونك الجزائريين ايتي ريزيني، قال لك الله غالب فرنسا قويه بزاف، عندهم المدافع، عندهم لي شار، عندهم لي بارا، عندهم الشيء هذايا، السلاح، ليجيتيميتي اونوزيانيتو، ما نقدروش نخرجوهم سي بون راهم ساكنين هنايا وحنا ربي سلط علينا هاد القوم الله غالب سي كوم سا. كيفاش الجزائري حلت عينه امومون دوني كيف فئه نهار اللي صرات ولا تعرفوا كيما يقول لكم لا غير تاع بيان فو هذيك الناس تعرف القصه. يعني اون غرو من الدوزيام غير مونديال، ستادير الجزائريين اللي ساهموا في الحرب العالميه الثانيه، ستادير داروا لي ديباركمون وخدموا في يعني كيما يقول لكم بور لا ليبراليزاسيون تاع اوروبا. ومن بعد هذيك فئه منهم اللي راحت لفيتنام بيان فو شافوا باللي une poignée de Vietnamiens avec beaucoup de ruses, une guérilla في la jungle, des moyens rudimentaires. يعني l'intelligence كانوا يخدموا avec intelligence، داروا لهم un plan. تلقاه في لو ماتان في لا فيزيير فلاح، في الليل يرفد سلاح يدير عمليات. كيفاش شافوا يعني هاد الجماعه الجزائريين اللي راحوا كانوا في لارمي فرونسيز، شافوا باللي فرنسا سوفرات وخلصتها غاليه في الفيتنام. ومن بعد هذيك جاو موراهم الامريكان كيف خلصوها غاليه، هذه ان تي بو بلو تار. دونك شافوا بلي هاد فرنسا اللي با انفولنيرابل، شافوا بلي هاد العسكري لارمي ريغوليير فرونسيز دير لها تقنيات اخرى، تستعمل معها تقنيات اخرى لي زومبوسكاد اشياء من هذا القبيل، تركحهم ودير لهم خسائر باهظه. دونك ils se sont regardés, ils se sont concertés entre eux. الناس اللي مطلعه التاريخ تعرف هاد الشخصيات وهاد القصص، قال لك ايفيكتيفمون كنا غالطين، حنا كنا حاسبين فرنسا هادوما يعني لا بويسونس ميليتير تاعهم لي طونك ولي شار والطيارات ولي زيليكوبتير ما تقدر دير والو كونتر الحديد. مي ايفيكتيفمون هاد لي فيتنامي قدروا يديروا هادشي، وكاين من منهم كانوا محبوسين في لي جول فيتناميين. احتكوا مع هاد الفيتنام، هاد الفيتنام واش قالوا لهم؟
ماشي غير الجزائريين، يافي دي سينيغالي، يافي دي شكوبيستاني، يافي دي ماروكان، دي تونيزيان، بصح بالاخص لو بلو غون كونتاجون كان جزائري. هادوك لي فيتنامي واش قالوا لهم؟ قالوا لهم نتوما vous faites partie des colonies وراكم صاري فيكم الباطل وساكتين، ومنا قالوا لهم هاي فرنسا تبعتوهم راكم تشوفوا باللي ركعنا ان ديتاشمون كومبلي اون ايتي باغ اكزومبل اون ترونتين. ها واش درنا؟ الغام منا، درنا ركعناه. قالوا لهم جيس اون اسبير، هادو لي فيتناميين اللي كانوا يقولوا لهم، قالوا لهم اون اسبير ان شاء الله ماشي ان شاء الله، حنا نقولوا ان شاء الله على كل حال، قالوا كي تروحوا لبلاداتكم سافا فو دوني ماتيغ ريفليشير باش تورو وتنوضوا. هذه فرنسا ني با فولنيرابل، تقدروا تركوها وتخرجوها من بلادكم. ايفيكتيفمون هاد ليدي هادي اجيرمي. كي ولاو هاد الجزائريين ولاو لا في سيفيل، كاين اللي ولاو فونكسيونير، كاين اللي زون بري لور زيتود، كاين اللي عاود ربرنا التجاره تاعو، ولاو كارداو هذيك كيما يقول لكم سيتي دي فريغ دارم، خاوه تاع ميزيريا، تاع حبس، تاع كيما يقول لكم حرب. كارداو هذاك الكونتاكت بيناتهم. كانت اون اكسيون بوليتيك بيان سور في هذاك الوقت من طرف المصاليين ومنظمات اخرى، بصح هذا لو موفمون يعني تاع ترفد السلاح و تو تو ريفولت باغ لو بيي دون ريفولوسيون ارمي اجيرمي من هذوك الجماعه تاع بيان فو ناضوا ولاو يتلاقاو بيناتهم. قال لك يا ودي لو كان نديرو ثوره اون اوبير دابخي يعني لو مود اوبيراتوار فيتناميان، ونتحولوه لمود اوبيراتوار الجيريان، باسكو الحرب في لا جونغل والحرب في الجبال والماكي ولا غيريا اوربان في لي فيل ماشي كيف هادشي هذايا. قال لك يعني نديرو ان ميكس دو بليزيور ريفولوسيون، اكت دو ريفولوسيون، ونديرو ثوره جزائريه. بدات ليدي هادي على جيرمي. وعلاش جبت لكم هاد ليكزامبل؟ باش نفهمكم باللي الى فالو كان مومون دوني الجزائريين يخرجوا راحوا لاسيا يحاربوا جنس واحد اخر جامي شافوه في حياتهم واحتكوا به وشافوا بعينيهم ليكزومبل هذاك باش فهموا باللي كانوا غالطين ويقدروا يديروا حاجه. هادو جاليه حروا اوروبا وراحوا يحاربوا في اسيا، كاين فيهم بعد بوندون دي زاني وهما في لارمي فرونسيز، شافوا واحتكوا شافوا الحقيقه، باسكو فرنسا كتدير لهم كونتر كومباني في الميديا. يعني الجزائري اللي كان في الجزائر كان يسمع بلي فرنسا راه يتحقق نجاحات في الفيتنام، باللي ما كاش منها فرنسا راهي لو فيتنام لو تيان دون مان دو فير، والثوره الفيتناميه ما تكزيستيش وفرنسا ناجحه. بصح هاد الجزائريين اللي راحوا شافوا بعينيهم شافوا باللي كذب، باللي فرنسا تكذب، باللي تو تي بوسيبل يقدروا يديروا ثوره في بلادهم ويحرروا بلادهم. دونك الجاليه الجزائريه فينونسات الثوره، ليدي اجيرمي من الجاليه الجزائريه راحت حاربت ليبيرات اوروبا وراحت حاربت في بيان ديافو. وفي الاسلام عندنا حنايا دي زيكزومبل. رسول الله صلى الله عليه وسلم قال للمسلمين في مكه كي بدا القمع قال لهم اذهبوا عند النجاشي فعنده لا يظلم احد. وإفكتيفمون نعرفوا كاع القصه هذيك. كي جاو لي غرون تريبو تاع قريش راحوا عند النجاشي باش يغريوه بالدراهم والتجاره، قال لهم امبوسيبل نرد لكم هاد الناس هادو، باسكو لو ميساج تاعهم يشبه للميساج ولو كومبا مونوتيست تاع عيسى بن مريم. قال لهم والله ما نمدهم لكم. واش داروا المسلمين كي كانوا عند النجاشي؟ تاجروا، خدروا، تعلموا، ils se sont organisés، جابوا دي فينونس وسمحوا للاسلام نهار اللي ولاو للمدينه المنوره ورسول الله هجر التمويل الاسلام تقوى. صدير الاسلام تقوى بان دياسبورا اللي راحت عند الناس على الاكستيريور حلت عينيها وشافت حوايج. هذا هو الميساج اللي حبيت نوصل لكم. وعلاه درت لكم لا فيديو هذه تاع المينيستر الزيك تاعنا، مالغري كل انسان هذا قرا في الجزائر في المعاهد الجزائريه، دكتور كان يفوزي بارتي دو لا كوميسيون تاع لاتريبيسيون دي دكتوراه، كان دويان دونيفرسيتي، يعرف كاع هاد الاشياء هادو تيوريكمون. الكتابات بالك قرا ميم الكتاب ماشي عارف الكتابات كاع تاع لي بلو غون ايكونوميست سي بوسيبل. بصح هذا رزق يجهل ماذا يحدث في العالم، يجهل ماذا يحدث في العالم. قبل ما يكون مينيستر كان او ريسبونسابل لي زامبو الجيريان، ستادير يعرف القانون الجزائري، الضرائب الجزائريه، باسطة يعرف التجاره في الجزائر، التجاره العالميه تيوريكمون.
وعلى راني ندقق لكم على النقطة تاع الجالية. الجزائر عندنا ان فيفي تاع جزائريين يحبوا الوطن، جزائريين في الدم، عندهم الفرق بينهم وبين خاوتهم في البلاد. سي با اون كيسيون كي سون بلوز انتيليجون ولا فاهمين على خاوتهم في البلاد، نو، شافوا حاجة أخرى، شافوا ان اوتر مود دو فونكسيونمون، شافوا ان اوتر مود دو فونكسيونمون. انت كجزائري عايش في البلاد، الحمد لله، عندك انترنت، عندك الكات جي، عندك سيارة فخمة وعندك فيلا وتخرج ودير كاع الأشياء تاع ان موند موديرن، دونك تبان لك بلي راك بيان، راك امبيكابل. دي فوا تجيب تروح دير غير ان فواياج لا تركي ولا لقطر ولا البلدان كيما يقول لكم اللي التطور عندهم احسن منا، تروح تشوف حاجه، تقعد هكذا tu observes un mode de transport, tu observes une organisation dans une banque، تقعد تخمم براسك هكذا تقول effectivement حنا وعلاه في هذه النقطه هذه عندنا مشكل، سي لانارشي. لو كان نديرو كيما هاد الاتراك، هاد لورغانيزاسيون هادي، هاد لو كولوار كيفاش دايرينو في لا بنك، تجبد تيكي، تيكي نيميروتي، الخدامين كيفاش يسو ريبارتيس لي تاش، تو اوبسيرف هكا تقول افيكتيفمون لو كان نديرو هادشي تنقص غدوه المشاكل في لي بوست، ينقص لانارشي في لي بوست، العياط، اشياء من هذا القبيل خاوتي. سيتادير ماشي عيب تروح تشوف كومون لي جون بروسيد، ومادامك ما شفتش كومون لي زوطخ بروسيد ما تقدرش تجيب اون نوفيل فيزيون لبلادك، tu peux pas inventer. هذا رزق ما خرجش من البلاد، ما يقدرش يغمض عينو يماجيني ان نوفو سيستيم في التجاره العالميه والاكسبورتاسيون، سو ني با بوسيبل. باش لازم تعرف هادشي لازم تحتك دوله بدوله، قاره بقاره، تشوف وتروح تشوف لي بور كيفاش يفونكسيونيو، تروح دير دي فورماسيون عند لي دواني في الخارج كيفاش يفونكسيونيو، تروح دير دي فورماسيون عند لي زومولوج تاوعك في لي زامبو في الخارج كيفاش يفونكسيونيو. التم وين عينيك يتحلو تقول effectivement on n'a pas pensé à ça. هذه هي لي بين وها هو الحل، ها هو الحل. على بالكم بلي البلدان الأوروبية، البلدان الأوروبية سورتو نعطيكم دي زيكزومبل، ألمانيا فرنسا إسبانيا وإيطاليا سانسبير énormément مثلا من لو موديل سكانديناف، باسكو على بالهم بلي عندهم اون ايكول دو بونسي، une organisation spécifique, le monde تاع scandinave. Ce qui marche en Scandinavie, avec des modifications, تقدر تجيبو لبلادك كوم موديل. هذه النقطة ماشي عيب. الولايات المتحدة باش ولات الولايات المتحدة سي انسبيري دو سيستيم أونغلي على باز، ومن بعد طورتو. أوروبا elle s'inspire au jour le jour les concepts, les idées والحوايج الجدد ولي نوفال بروسيدور يجيو من الأمريكان. Les modes opératoires maintenant, les plus adaptés ou les plus performants يجيو من الصين. دوك اذا ما انت ما فواياجيتش وما رحتش شفت الناس كيفاش غيدير، ما تقدرش تجيب هادشي وتانفونتيه من راسك. داكو خاوتي، الجاليه الجزائريه هنا وين تلعب دور، لازم تلعب دور، ستادير اون بروفيت من هاد لو فيفي تاع الناس اللي احتكوا عندهم لا دوبل كولتور، احتكوا جزائري في الدم، ياكل طعام ويضرب الهريسه ويشم ويشرب القهوه كحله بريس، واحتك مع أجانب شافهم كيفاش يخدموا كومون يبروسيد، c'est-à-dire il peut te déceler, te trouver les anomalies plus rapidement. ولو انت تقاليري وراح نديرو تجيب واحد كونسيرني اللي راهو في الفيلم قال هادوك تيا، هادوك لي 200 ستارت ابر اللي في سيليكون فالي، يعيط للقنصل تاع سكالي تاع سان فرانسيسكو، حنا قنصل، قال ترحم باباك تراجعنا على اسماواتهم ميتو، دير معاهم اجتماع، دير لهم محاضره هكذا، عيط لهم يجوا بنساهم ميتو، نقصروا معاهم، يجوا يحتك معاهم، يدي اسماواتهم، يهضر معاهم، قال يا جماعه ترحم بابك رانا حابين نديروا لي ستارت اب، كاسكو peut faire, qu'est-ce que vous pouvez nous apporter, quelles sont vos idées, comment vous avez fait et comment les États-Unis ont fait باش ولات سيليكون فالي تسير التكنولوجيا العالميه. يقولوا لك سور بلاص، ما تقعدش تعيي روحك تيماجيني في اليات، يقول لك راك في الحيط ولا راك في طريق الصواب، دير هادي دير هادي دير هادي، يعطيك لا بروسيدور، يعطيك ميم لي دوكيومون كومون كريي اون ستارت اب، هذاك الدوكيومون تجيبو ترادويزيه تستعملو، يقول لك ما تقدرش تكري ستارت اب مادام ما عندكش هادي.
يقول لك لي فينونس تاع لي ستارت اب يعطيك اون ايدي يقول لك الامريكان او ديبي سياو هاد الشيء ça n'a pas marché ils ont changé le mode de financement d'accord نعطيكم un exemple على بالكم le management européen s'inspire du management américain ils se sont rendus compte باللي غلطوا هاد لي فورماسيون تاع المانجمنت depuis 20 ans كاع غالطين le nouveau management هذا الجديد تاع اوروبا تاع العشريه les 20 dernières années راهو غالط الامريكان se dirige vers autre chose vers un management plus proche des travailleurs avec une flexibilité du temps de travail, flexibilité dans le choix du lieu de travail وأشياء القبيل. هذا الشيء يلحق لأوروبا dans 5-10 ans. حنا عندنا الجزائريين عندهم 200 شركة في الأمريكان. نروحوا عندهم ديريكتومون نقتبسوا من عندهم يا خويا. Tu vas bien trouver في هذا ال 200 5 ولا 10 يقبلوا يعاونوك ويعطيوك الآليات. وعلى عندكم هذا لو كومبلكس تاع هادو اللي خرجوا حاسبين روحهم من خرايين حاشاكم هذيك الحوايج خراي سي لا ميرد ديجا قبل ما تروح تسقسيه ديجا تو كيما يقول لك عندك ان كومبلكس دانفيريوريتي تو كومبلكس توا ميم روح سقسيه كيديروا فزك يقول لك نو بالك يقول لك يا با بروبليم حبيبي يا با بروبليم هذا لو سيرفيس جو بو لو روندر ما ناسيون دوك خاوتي ما تشفاوش ولا ذكرتكم الاسلام سي ديفلوبي عند النجاشي رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمقولة الشهيرة تاعو اذهبوا عند النجاشي فعنده لا يظلم أحد. الثورة الجزائرية ليدي أجيرمي عند الجزائريين يداروا بيان فو والدوزيام غير مونديال. الجالية الجزائرية فينونسات ودارت لي كانو دار شومينمون دعم للثورة الجزائرية بدراهمها عملة. داكو خاوتي ما تنساوش هاد لي 3 بوين هادو تري تري امبورطون. الكاتريام بوين وعلاه راني ناسيستي لو كان نعاودو نعطيو للجاليه البلاصه تاعها يعني كون لوي دوا صدقوني اون فا فير ان بون كاليتاتيف او توت شوز نقطه للنهايه. المشكل ماشي غير الماتيريال تشري درك هاتيك نتايا راك عايش في بلاد عندك الدراهم تشري اودي ارويت الاخر عندك دراهم كاين جزائري عنده الدراهم يشريها زعما شريتها بصح راك تستعملها من الدور بها يا ثم tu te rends compte باللي باسكو فيها لو كارتير سيك ما فيهاش ان كارتير هوميد باللي طاك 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 ديماراج كلكو طون ابخي الموتور تكسر ولا بدا يقربع كي تروح تسقسيه يقول لك انا مش عارف انا جو با ولا نورمالمون سي ان غرو موتور يدوفري تونير لو كو. لو كان تروح تشري هاد الاودي ار 8 عند الالمان عباك واش يديروا لك يديروا لك ان ستاج تاع 24 اور كيفاش تستعمل هاد السياره في السيركوي يوريو لك لي بيرفورمانس تاعها لي ليميت تاعها devant un pilote ou tu prends le volant devant un pilote يعيطوا له ستاج d'accession au véhicule de sport عند لا فيليال اودي ويصير عند فيراري وهاد المجالات الكبرى يفورميوك يفهمك لي بريسيون دويل ا كيل مومون tu peux exploiter le moteur واشياء من هذا القبيل باش الطوموبيل تاعك الموتور ما يتكسرش. Le tout n'est pas acheter du matériel, le tout est savoir l'utiliser et l'optimiser, optimiser l'utilisation تاعو. والقوار هادو باش فاتونا بالعلم والوبتيميزاسيون. هذا ما كان خاوتي ما فوتناش بحاجه واحده اخرى. دوك الناس اللي قالوا لي كنت راك تسب في الرزيق مانيش نشب سب فيه. راني نقول لكم باللي عندنا جزائريين في سويسرا، عندنا جزائريين في الولايات المتحده، في كندا، في فرنسا، في المانيا، في اسبانيا، في انجلترا، في الخليج يطيروا معترفين بهم يدين الله. الناس معترفه بهم. الناس معترفه بهم. Imaginez-vous في Genève, l'école de design automobile de Genève a été créée par un Algérien. Ou d'ailleurs déjà des produits qu'il a proposés في le salon de Genève. Contact à l'état algérien في هذاك الوقت. جماعة بوتفليقة ما تعرفوش به. دار une voiture 100% de concept تاع l'école تاعو. propose à l'état algérien. قال لهم ندير لكم سيارة 100% جزائرية. ما قبلوش. قالوا له نتايا روح ديكاج انت كيفاش سيارة 100% algérienne. Ou imaginez-vous la voiture هذه il a exposé في le salon de Genève و homologué Euro NCAP 5 étoiles يعني les normes européennes تقدر ميم تصنعها وتكسبورتيها لأوروبا عادي وأشياء من هذا القبيل. سامارش. حكيت لكم على الجزائري اللي ديسينا الأودي إر 8 يخدم في ألمانيا ونزيد لكم وكاين لي زيكزومبل. دوك خاوتي العلم
où notre salut viendra de notre diaspora. Wassalamu alaikum.